Bonjour mes élèves de première collège. Dans notre deuxième partie, ou bien la dernière partie de notre chapitre, les sortes de montage électrique, أنواع التركيب الكهربائي. On a vu déjà que le montage électrique dans l'électricité se divise en deux parties. Montage électrique en série, التركيب على التوالي, et le montage électrique en dérivation, التركيب على التوازي. On a dit que le montage en série, il faut être dans le circuit, se forme d'une seule boucle, يعني كتكون هي البوكل وحده، سلك واحد كما قلت لكم ولا مربع وحده. سلك واحد هو اللي ليا les composantes de circuit ديالنا. Dans le circuit, dans la deuxième partie, ça veut dire le montage électrique en dérivation. غناخدو l'expérience, on réalise le montage suivant. Comme vous avez vu, on a un générateur dans le circuit d'IANA, un générateur, une lampe, une deuxième lampe. La différence entre هذا الشيما والشيما اللي قبل منها اللي كانت في la première partie هو أن هاد la première lampe ما حداهاش la deuxième lampe. Ils sont pas liés directement. Alors, L1, la lampe L1, on dit que la lampe L1 et L2, ils sont liés en dérivation. Ils sont liés en dérivation. راهم مرتبطين على التوازي ماشي على التوالي. توازي وحده كتشوف في الاخرى. كنرجع لكم لانديكاسيون اللي مهمه باش غتعرفوا تفرقوا ما بين en dérivation et en série. En dérivation, toujours on a deux boucles au plus. شحال من بوكل هنا عندي؟ شحال من مربع ولا شحال من مستطيل؟ باردون، شحال من مستطيل كاين هنايا؟ كاين دو. ها واحد فيه لا لامب L1، ها دو فيه لا لامب L1 و L2. شتوا؟ دونك ها مربع ولا ها مستطيل، ها مستطيل واحد اخر. دونك on a deux boucles، عندي جوج. ملي كنلقاو دو او بلس صافي دير راه كنهضر على ديريفاسيون. دونك الله يرضي عليكم فيكسيو معنا، ملي كتكون عندكم بوكل وحده راها اون سيري. ملي كتكون عندي جوج ديال لي بوكل الفوق، يعني يكون 3 ولا 4 ولا 5، راه كنهضروا على مونتاج الكتريك اون ديريفاسيون، تركيب كهربائي على التوازي. الوغ شنو هما لي كاركتيرستيك ديال هذا المونتاج؟ يعني باش كيتميز هذا المونتاج؟ ان سيركوي الكتريك اون ديريفاسيون اون باراليل، بحال كنقولوا على التوازي اون باراليل، بحال كنقولوا اون ديريفاسيون بحال راه بجوجهم كيعنيو ليا التوازي. ان سيركوي الكتريك اون ديريفاسيون او اون باراليل porte quoi؟ deux boucles au plus. جوج المربعات الفوق ولا جوج المستطيلات الفوق. كاركتيرستيك الثانيه، المميز الثاني، سيلان دي ديبول طومب اون بان. الا مشينا تحيدنا شي بولا ولا خسرت لينا شي بولا في المونتاج اون ديريفاسيون، في التركيب على التوازي، واش الاخرين كيطفاو؟ لا، هذا هو لافونتاج، هذا هي الفائده ديال التركيب على التوازي، انه الا خسرت لينا شي بولا ما كيطفاش كلشي. alors c'est l'un des lampes tombe en panne, les autres continuent à fonctionner. Donc les dipôles fonctionnent indépendamment، يعني انهم كيشعلوا بكل الاستقلاليه، يعني الى طفات وحده اخرى كتبقى شاعله، ما عندها حتى غرض بها، يعني ما عندها حتى شي علاقه بها. الكاركتيرستيك الثالثه، troisième point، l'éclat des lampes ne varie pas avec le nombre des dipôles branchés en dérivation. يعني إلا لاحظتوا معايا في المونتاج اون سيري، قلنا قد ما كنزيدوا لي لامب في المونتاج اون سيري قد ما الاضاءه ولا ليكليغاسيون ديال لي لامب ديالنا كتنقص، ياك؟ وتو سامبلومون الله يرضي عليكم. في المونتاج اون ديريفاسيون كيوقع العكس، قد ما كنزيدوا حنا لي لامب قد ما الاضاءه كتبقى هي. الا كانت البوله شاعله مزيان
راه واخا نزيدوها وحده اخرى عاوتاني اون ديريفاسيون على التوازي غتبقى شاعله مزيان، ونزيدو وحده اخرى عاوتاني يوليو 5 ولا يوليو 4 ولا يوليو 7. قد ما كثرنا لي لومب ما عندها حتى علاقه بالاضاءه. الاضاءه ما كتاثرش لينا بالعدد ديال الفولات ولا عدد ديال المصابيح اللي كنزيدوهم اون ديريفاسيون على التوازي. دونك اللي خصهم تفيكسيو l'éclairage ou bien l'éclat des lampes ne varie pas avec le nombre de dipôles branchés en dérivation. Remarque وهذه الا لاحظتوا معايا ملي قلت هاد لي كاركتيرستيك ما فكرتوا في حتى شي حاجه، ما فكرتوش بان راه فعلا داكشي اللي كيوقع في ديورنا راه هو ستا مونتاج اون ديريفاسيون. علاش؟ ايوا ملي كطفى لينا شي بوله في الدار واش كلشي كيطفى؟ لا، تو سامبلومون كلشي كيبقى خدام. واخا كطفى لنا البوله وكنحيدوها كاع والباقي كلشي خدام. دونك في ديورنا دون لا ميزون tous les appareils sont montés en dérivation ou bien en parallèle بحال صافي. دونك في المنازل ديالنا دائما كنستعملوا المونتاج en dérivation. Exercice d'application. Donc les deux parties de cours, on a terminé les deux parties de cours, le montage en série et le montage en dérivation. On va voir un exercice d'application. On réalise le montage suivant qui contient un générateur, lampe L1, lampe L2, lampe L3. Alors, première question, comment sont branchées les lampes L1 et L2? L1 et L2, L1 et L2. وحدة حدا الأخرى. كي دايرين هادو في المونتاج ديالهم؟ لا ريبونس غتجيكم من بعد. Comment elle est branchée la lampe L3 par rapport aux les deux lampes L3 كي دايره مع هادو؟ كومون برونشي؟ كي برونشينا L3 مع هاد الجوج واش برونشيناهم اون سيري ولا اون ديريفاسيون؟ دونك البروميير كيسيون و دوزيام كيسيون غنجاوبو بكلمه واحده، واش اون série ou bien si est-ce que le montage en série ou bien en dérivation. Est-ce que ou bien que se passe-t-il si on divise la lampe L1? اش غيوقع الا حيدنا la lampe L1؟ الا حيدناها اش غيوقع لينا؟ Que se passe-t-il si la lampe L3 grille? La dernière question. Que se passe-t-il si la lampe grille? Si on élimine la lampe L3, que se passe-t-il? Alors, la réponse, la lampe L1 et L2 sont branchées en série. لاحظوا معايا هاد L1 مع L3 كي دايره وحده حدا الاخرى. Donc ils sont liés l'un à côté de l'autre. وحده لاصقه على الاخرى، دونك نفس السلك ها هو هزهم نفس لو فيل. الوغ هنا كنقولوا سي ان مونتاج ils sont montés en série. Je reviens à la réponse. Oui, les lampes L1 et L2 sont branchées en série. Savez? La lampe L3 branchée en dérivation par rapport à les autres lampes. رجعوا الشيما ديالنا. ها انتم على لامب L3 هادو مع هادو كي دايرين؟ هاد لا لامب 3 كي مركبه مع لي لامب L1 L2 مركبه معاهم على التوازي. علاش؟ حيت زدناها بوكل وحده اخرى. هي كاينه في بوكل وحده اخرى، كاينه في مربع واحد اخر ولا مستطيل واحد اخر جديد. الوغ كنقولوا بانها سي ان مونتاج اون ديريفاسيون. En dérivation. Alors, la lampe L2 s'éteint, mais L3 reste allumée. رجعوا la question 3. Que se passe-t-il si on divise la lampe L1? إلا مشينا حيدنا هذه اش غادي يوقع؟ واش L2 قلنا راها اون سيري مع L1؟ ايوا شنو قلنا في المونتاج اون سيري؟ الا مشينا حتى حيدنا شي لامب اون سيري الاخرين كلهم خصهم يطفاو. اذا الا حيدنا L1 راه غادي تطفى لينا L2.
ولكن غتبقى L3 شاعلة. علاش؟ حيت في المونتاج اون ديريفاسيون راه واخا نحيدو دي لومب الاخرين كيبقاو شاعلين ما عندهم بهم حتى غرض حتى علاقة. Donc tout simplement في la question 3 la lampe L2 éteignée كتوقف كتسكت mais L3 reste allumée. علاش؟ حيت خدامه هي حيت المونتاج ديالها هي مونتاج en dérivation ولا en parallèle. Question numéro 4. Question numéro 4. Que se passe-t-il si la lampe L3 grille? Alors إلا مشات لينا هذه إلا حيدناها اش غادي يوقع؟ Alors les lampes L1 et L2 restant allumées. حيدنا L3 ولا سقطناها ولا هرسناها ما غادي يوقع حتى شي حاجه L1 L2 غيبقاو شاعلين. صافي حيت هذه بوكل وحده اخرى مستقله على هذا البوكل هذه. الا لاحظتوا معايا هذا المستطيل داكشي اللي كيوقع هنا ما عنده حتى علاقه بداكشي اللي كيوقع هنا. دونك الا حيدنا L1 L2 ما غاديش تشعل حيت مركبين اون سيري هما بجوج. الا مشينا حيدنا L3 غتبقى L1 و L2 شاعلين. متفقين معايا؟ دونك نتمنى تكونوا فهمتوا هذا l'exercice d'application. Voilà, on a terminé le troisième chapitre, le montage ou bien les sortes de montage qui contient deux montages, montage en série et montage en dérivation. Merci à votre attention. J'espère que vous avez bien compris. Merci à vous. Je suis à votre disposition pour toutes les questions concernant ce cours. Merci beaucoup.